هلو سينما لوفرز، بعد غيب دام أكثر من عام وشهر رجعنا لكم ورجعت سينيتوليك. بعد 8 حلقات حكينا فيهم على مجموعة من الأفلام العظيمة واللي ماركت التاريخ السينمائي، نجموش نتعداو كيكا من غير ما نحكيو على عرسة من عرس أفلام هوليوود وأفلام العالم. داير مانيش فاهم كيفاش التو ما حكينا عليه الفيلم هذا. بريف جا الوقت اللي باش نحكيو فيه على أيقونة سينما دو ريفيرونس، طقطوقة سينما المافيا والجانكسترز، الفيلم اللي مثمش واحد على وجه الأرض ما يعرفوش ولا ما تفرجش في لقطة منه حتى بالزهر. فرانسيس فورد كوبولا's masterpiece The Godfather. The Godfather le parrain ولا العراب اللي خرجوا en 3 فيرسيون. الأولانية مع الجادفاذر 1 49 سنة التالي عام 1972، واللي اكتسح العالم بطريقة مهولة وفك بلاصتو كواحد من أقوى 5 أفلام في العالم سولون بليزيور ريفيرونس، واللي أبرزهم IMDb المعروفة بدي نوت 9.2 9 و 7.6 ريسبكتيفمون حسب لي فيرسيون. وبرشا عباد زاد يعتبروا اللي هو اقوى فيلم في العالم دون منازع. باش نحاولوا نشوفوا مع بعضنا لي 3 فيرسيون مع بعضهم، اما باش نركزوا اكثر على الاول والثاني. علاش هكا اموري نحب الاول والثاني. نبداو مع شخصية رئيسية في الفيلم اللي قاعدة خالدة ليومنا هذا، فيتو كورليوني. فيتو كورليوني الجانكستر وزعيم المافيا الإيطالية الشهيرة في الفيلم، واللي لعب الرول متاعو ذا جريت مارلون براندو، الممثل العظيم اللي عنده برشا افلام قويه ومعروفه، اشهرها اون ذا ووتر فرونت وابوكاليبسي ناو، اللي المخرج نتاعو هو بيدو نفس مخرج ذا جادفاذر تريلوجي فرانسيس فورد كوبولا. براندو صاحب المبادئ والقيم النبيله، واللي خذا اوسكار على رولو في فيلم ذا جادفاذر، وما مشيش للسيريموني باش ياخذ البري نتاعو، وبعث في عوضه واحده طفله من اصول زنديانيه باش تكون عبره على موقفه في الوقت هذاك من الاندستري نتاع السينما في هوليوود، كيفاش كانوا يمسخوا في الصوره نتاع لي زانديان ولا نيتيف امريكانز في الافلام في الوقت هذاك. ممثل اخر ترشح للاوسكار وما حضرش في السيريموني زاده هو كارثه الاخرى من كوارث التمثيل في هوليوود، الفاح نتاع الافلام، صاحب اقوى بيرفورمانس في التاريخ حسب راينا في رولو في فيلم سنت اوف وومن، مستر الباتشينو اللي كما قلنا ما حضرش في السيريموني دي اوسكار في العام هذاك على خاطر وقتها ما عجبتوش كيفاش رشحوه جوست بور ان رول سكوندير معناتها بيست سبورتينغ رول، ومش على الرول برينسيبال اون طونك مايكل كورليوني ولد فيتو كورليوني اللي ترأس العائله المافيوزيه بعد ما مات فيتو. دونك ما عجبتوش، ما مشى حد الاوسكار في العام هذاك. فارغه. من المفارقات اللي صاروا اللي السيد الباتشينو هذا اللي ما عجبتوش كيفاش رشحوه جوست فور سبورتينغ رول ومش على رول برينسيبال، كان باش يطرد في وسط الفيلم. وقت البرودكسيون قالت اللي الباتشينو ما عندوش اسيد اكسبيريونس ووجهه مش معبر، صغير، نابورت كوا. وي قالوا هكا على الباتشينو لانه كوبولا في الوقت هذاك تمسك بيه اوريزمون وعطانا بيرفورمانس تاريخية في رولو كوم مايكل كورليوني، واللي ترشح على خاطره البرشا جوائز بما فيهم الأكاديمي أوورد. المخرج بيتو فرانسيس فورد كوبولا كان باش يتطرد في وسط الفيلم. ايوه البرودكسيون كيف قالوا انه ما عندوش الخبره اللازمه، ما عملش برشا افلام تا وشافوا زاده شويه من الروش الوالة نتاع الفيلم، قالوا انه ياسر كان ظلام. داير احنا نشوفوه لاسبي دارك في الفيلم، دونك قالوا انه ظلام وناقص برشا ضوء، دونك صايب علينا منه سيده ذي. مي فينالمون كوبولا ترشح الاوسكار ميور رياليزاتور وخذا اوسكار ميور سيناريو اللي تشارك في كتيبته مع ماريو بوزو اللي كتب كتاب ذا جادفاذر، وخذا زاده الجولدن جلوب على بيست دايركتور. دونك تخيلوا معايا اللي العروس الاساسيين تاع فيلم ذا جادفاذر الاول كانوا باش يطردوا وما كانوش راضين عليهم، ومن بعد شفناهم هما اللي توجوا باغلب جوائز الفيلم. رول فيتو كورليوني الشخصية الرئيسية كما قلنا في الفيلم اللي يخذيها فينالمون مارلون براندو، عملوا على خاطره برشا ممثلين معروفين كاستينغ وما نجحوش فيه. أبرزهم The Legendary أورسون ويلز، المخرج والممثل والمنتج العظيم اللي عمل طقطوقة من طقطوقات السينما، فيلم سيتيزن كين اللي خرج عام 41 واللي موجود في الليست ريدويت نتاعي نتاع أحسن 5 أفلام في العالم، اللي كنت تحبوا تعرفوهم تنجموا تلقاهم في الديسكريبشن لوط. ويلز ما خذاش الرول وقتها على خاطر حبوه يخسر بالكدا في الوزن، وحاول بالطرق
متاحه لكل وقتها وما نجمش. نقعدوا مع لي زاكتور والمفارقات اللي صارت في الفيلم. في الجاد فاذر 2 برودكسيون زاد ما كانتش راضيه برشا على روبرت دينيرو في رول فيتو كورليوني وهو صغير. للي ما تفرجوش في الجزء الثاني، دونك الفيلم كان مقسم على دو زاكس برانسيبو: حياه وتاريخ فيتو كورليوني وهو صغير وكيفاش تبني ريزو مافيا كورليوني، ومايكل كورليوني في الحاضر ولد فيتو اللي اوفيسيالمون ولا هو زعيم المافيا. دونك وقع الاختيار فينالمون على روبرت دينيرو للرول بالرغم من التشكيك، واثبت روحه كيف وكان اول اكتور في تاريخ هوليوود اللي ياخذ اوسكار على نفس الشخصيه اللي لعبها واحد اخر قبله. نقعدوا مع كواليس الفيلم الاسطوري هذا ومع شخصيته. فما شخصيه في الفيلم نشوفوها ديجا من السنه الاولى اللي هي شخصيه لوكا برادزي، الهيتمان اللي يخدم مع فامي كورليوني واللي جاي في اول فيلم باش يشكر دون فيتو كيفاش انفيتيه لعرس بنته، وكان خايف على الاخر وستريسي وحضر في كلامه بالحرف قبل ما يدخل يقابل فيتو كورليوني ويحكي معاه. I am honored and grateful that you have invited me to your home on the wedding day of your daughter. وريالمون وحسب ما يحكيوا لي زاكتور اللي معاه هو بالرسمي كان ناسي لي ريبليك نتاعو، كان يعاود يحضر فيهم تلمون كان خايف من المواجهه الاولى مع مارلين براندو اون طونك اكتور وحب ما يغلط قدامه حتى غلط. ديجا براندو كان متفاجئ من الطريقه اللي مثل بها ليني مونتانا في السنه ذيك. ليني مونتانا هذا هو في الاصل مصارع امريكي من اصول ايطاليه اللي وصل يخدم بالرسمي مع المافيا مع عائله كولومبو، العائله المافيوزيه اللي فوندي عام 1928. دونك لهنا نشوفوا قوه ومصداقيه فيلم ذا جاد فاذر والمخرج نتاعو اللي وصل كاسته بالرسمي واحد مافيوزي وخدم مع المافيا دوبري. شخصيه اخرى ميستيريوز شويه ظهرت في الفيلم وراه حكايه هي زاده، والحكايه هذه باش نعرفوها مع بعضنا خاطر كيما تعرفوا مع سينيتول كل شيء موجود يا وليدي. دونك الشخصيه هذه هي شخصيه جوني فونتين، الشونتور المعروف اللي رباه ذا جاد فاذر دون كورليوني واللي لعبها المغني والممثل المشهور في بدايه الخمسينات واواخر السبعينات المارتينو. سي جوني فونتين هذا جاء في اول فيلم الدون فيتو يحبوا يلقى له حل كيفاش ياخذ الرول بالسيف في فيلم عجبه في الوقت هذاك مي المخرج ما قبلوش فيه. وان فيت الشخصيه هذه ترمز بالذات للفنان والاسطوره الامريكي فرانك سيناترا اللي برشا عباد حكيت اللي كانت عنده صله كبيره بالمافيا والعصابات واللي عاونوه وقتها باش ياخذ الرول في فيلم From Here to Eternity اللي خرج عام 53. شبيك صاحبي عصابات ومافيا وفازات تحب رول تاخذ تحب تولي المخرج تولي المخرج. مازلنا مع كواليس الفيلم والخفايا نتاعو. فما اكتور اخر في فيلم ذا جاد فاذر ما حكى عليه حد ومالوريزمون ما خذا حتى بري. الاكتور هذا هو القطوس اللي شادو مارلون براندو في يده في اول سين في الفيلم وقت اللي جاه السيد اللي يطلب منه باش يعاونه. سي القطوس هذا ماهوش موجود في السكريبت اوريجينال تاع الفيلم الاول، ما يدخل وحده للبلاتو تاع التورناج وهزوا مارلون براندو وحطه فوق حجره، ووقتها المخرج خلاه في سيكونس تلمو عجبته كيفاش تفاعل معاه مالغري اللي رصت لهم يعاودوا في السيكونس هذيك برشا مرات جرتت مع ويق تاع القطوس. نلقاو حيوان اخر في الفيلم او بالاحرى راس حيوان اللي هو راس الحصان اللي لقاه جاك وولز شخصيه البروديكتور الشهير اللي كان رافض جوني فونتين اللي حكينا عليه في الرول نتاع الفيلم. جاك وولز هذا قام صباح يلقى راس الحصان المفضل نتاعو في فرشه وتفجع الفجعه الشهيره هذه. يا سيدي الفجعة هذيك كانت بالرسمي خارجة من القلب والاكتور بالحق تفجع وصح صياح هذاك الكل، والسبب انه كان متوقع باش يلقى راس تاع حصان فيك ومش حقيقي كما متفاهم هو المخرج من الاول، مي كوبولا بدلهوله براس حقيقي نتاع حصان ميت من غير ما يشعر باش يخليه يتفجع بالحق ويخرجك السين العالمية ذيك. جاد فاذر مش تفذلك. في برشا لقطات من الفيلم نشوفوا البرتقان سورتو في الميردر سينز ومن ثم برشا اكسيون عنف قتل كرتوش كما مثلا في سين محاولة قتل فيتو كورليوني. وبرشا عباد سورتو لي فانز تاع جاد فاذر في الوقت هذاك حللت الحكايه هذه على انه لي زورانج يرمزوا للقتل والموت في الفيلم. ايبا الحكايه ركبت بارفيتمون مالغري اللي وقتها البرودكشن ديزاينر والرياليزاتور زادوا فاست البرتقان جوست باش يعطيو شويه كولور للفيلم وباش يحييو شويه لي سين دارك شوكينج شويه الحكايه ما كانت جوست ديكو. مالغري انه الفيلم يحكي على المافيا والعصابات والجريمه لانه فيه برشا قيم ومبادئ. داير لي كابو نتاع المافيا الايطاليه من قبل كانوا ديما عندهم قيم ومبادئ يمنوا بها بالحق، اهمها هي العائله الفاميليا. دون كورليوني نشوفوه في اكثر من لقطه من الفيلم يركز على قيمه ودور العائله. دونك الفامي كانت اكس برينسيبال في فيلم ذا جاد فاذر، والفيلم يحكي على الفامي كورليوني اما مثلوا فيه الفامي كوبولا بعد اللي سيد المخرج حط اخته تمثل في رول كوني كورليوني بنت فيتو، حط بوه فيغورون يعزف على البيانو لهنا، وبنته زاده اللي ظهرت وهي صغيره في جاد فاذر
وكي كبرت زادة في جاد فاذر بارت 3 وكم ولد الفار يطلع حفار، بنته هذه زادة اللي هي صوفيا كوبولا ولات مخرجة كبيرة معروفة ياسر وخذت برشا جوائز منهم الأوسكار على فيلم لوست ان ترانزليشن اللي ننصحكم باش تفرجوا فيه. دونك هذا هو جاد فاذر. واخر حاجة قبل ما نخلي العباد اللي ما تفرجتش في الفيلم تتفرج فيه واللي تفرجت فيه تعاودوا، نقول لكم اللي فما فيلم آخر عظيم وكبير ياسر ظهر في التسعينات اللي هو قالوا عليه ينافس بقوة فيلم ذا جاد فاذر، اللي هو فيلم جود فيلس تاع المخرج الشهير مارتن سكورسيزي اللي حكينا عليه برشا مرات، اللي ننصحكم باش تفرجوا فيه. وتوا نخليكم مع الغزرة الشهيرة هذه نتاع المعلم الباتشينو ونتقابلوا مرة جاي. كان في الوان اللي اخر اشكاله كل شيء راح يعاود من لون جديد، شكون يسالو